السلام عليكم. اليوم باش نخدمو مع بعضنا كالكول سور لي ليميت دي فونكسيون تريغونومتريك لي سينوس لي كوسينوس لي طونجونت. باهي اول حاجه لازمك تعرفها اللي لي ليميت هذوما يتقسموا لتروا تيب. بروميير تيب هو وقت اللي يكون ليميت دو اكس تنفير زيرو. دوزيام تيب وقت اللي اكس تنفير بلس لانفيني. واخر تيب وقت اللي اكس تنفير ا تلك ا تكون ديفيرون دو زيرو. نبداو بالاولاني. باش نحسب ليميت تاع فونكسيون لوسك اكس تنفير زيرو يلزمني يكون حافظ لي فورم اوزيال ولا لي ليميت اوزيال اللي هما هذا. اول فورم اوزيال هو ليميت لوسك اكس تنفير زيرو دو سينوس اكس سور اكس راهي ايكال 1. باهي دو ميم راهو كيبدا عندي سينوس ا اكس سور اكس معناها 2 اكس ولا 3 اكس راهي ايكال ا، دونك ايكال العدد اللي يكون مضروب فوا اكس. كيف عندنا طونجونت اكس سور اكس ايكال 1 و طونجونت ا اكس سور اكس ايكال ا. Les deux derniers types هو lorsque x tend vers 0 de 1 moins cos x sur x راهي هذه إيكال 0. آخر واحدة 1 moins cos x sur x au carré راهي إيكال 1 demi. Une fois حفظت هذا راك تنجم تحسب أي limite trigonométrique lorsque x tend vers 0. ناخدو quelques exemples نفهمو بيه. باهي باش نبدا نفسر لكم باللي زيكزامبل هذوما. نبداو بأول اكزامبل. عندي limite lorsque x tend vers 0 de sinus 2x sur tangente 4x. هقولك أول ريفلكس تعملها إنك تقسم sur x النوميناتور والدينوميناتور. باش تولي دونك باش نقسم لهنا sur x، دونك تولي ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus 2x sur x كلها sur tangente 4x sur x. ما يتبدل حتى شي. مش تولي عندي هذه عبارة ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus ax sur x وهذه طونجونت ا اكس سور اكس. دونك من فوق عندي 2 في الدينوميناتور عندي 4، دونك كلها على بعضها باش تولي ايكالا 1 دمي. هذه واحدة. دوزيام اكزومبل ليميت لورسك اكس تون فير 0 دو 1 موان كوس اكس سور اكس. نفس الشيء باش نقسم نوميناتور اي دينوميناتور سور اكس، دونك تولي ليميت لورسك اكس تون فير 0 دو 1 موان كوس اكس sur x كلها sur tangente x sur x. دونك هذه تنفير قداش؟ هذه تنفير 0. عاملي فورمة متاعها. دونك هذه تنفير 0 والدينوميناتور تنفير 1، دونك كلها تولي 0 sur 1 اللي إيكال 1. سي بون؟ باهي نفس ليكزومبل مي جوست باش نحط في بلاصة طونجونت اكس تولي طونجونت كاري اكس. باهي باش تعلمو حاجة في الطونجونت والسينوس رانا ديما باش نقسمو سور اكس. كي نلقاو كوسينوس راهو عندي دو تيب، يا اما باش نقسم على اكس يا اما باش نقسم سور اكس او كاري. انا ليكزومبل دونك شوفوا هذه باش نقسمو سور اكس او كاري. ليميت لورسك اكس تون فير 0 نتاع 1 موان كوس اكس سور اكس او كاري الكلها سور طونجونت اكس سور x au carré. donc tangente carré. هنا باش نخرج الكاري en facteur. donc تولي limite lorsque x tend vers 0 de 1 moins cos x sur x au carré كلها sur tangente x sur x le tout au carré. عندي الحق عادي. donc هذه تنفير 1 demi وهذه تنفير 1 و 1 au carré donc تبقى 1، donc 1 demi sur 1 égale 1 demi. دونك توا شوفنا مع بعضنا دو ريفلكس، يا اما كان لقيت سينوس ولا طونجونت والا 1 موان كوس اكس، راهو في الحاله هذه باش نقسم سور اكس. هذا الريفلكس نتاعي. في حاله لقيت كاري راهو باش تعمل سور اكس او كاري. ناخذ دو اكزامبل اخرين ميسالش. ليكزامبل اللي بعده ليميت لورسك اكس تون فير 0 دو اكس موان اكس كوس اكس سور اكس او كاري. هنا واضحه باش نخرج اكس اون فاكتور. اكس فاكتور دو 1 موان كوس اكس كلها سور اكس او كاري اللي هي عباره اكس فوا اكس. دونك سامبليفي بار اكس تبقى هذه فورم اوزيال عادي اللي ايكالا 0. نعملو ليكزامبل الاخراني هذا يركزوا لي فيه. باهي limite lorsque x tend vers 2 de 3 sinus x moins 2 sur 2x moins 4.
باهي انا في لي فورم ميزويل راه ما عنديش جمله لورسك اكس تنفير حتى عدد تراه. مي لهنا شنو يلزمني؟ يلزمني نخمم اللي في وسط السينوس هو اللي يلزمو تنفير زيرو. يعني لو كان نعوض لهنا سينوس 2 موان 2 باش تعوض باش تولي لي هذه تنفير زيرو، دونك هذا يولي لي واحد من لي فورم اوزيال. في الحاله هذه شنو نتصرف؟ باش نحط له اون بوز اللي غران اكس ايكال اكس موان 2. في الحاله هذه نولي نحسب ليميت ما عادش دو بيتيت اكس دو غران اكس، هذه راهي بيتيت اكس تنفير زيرو de 3 sinus grand X sur هذه نجمش نخرجها ردها هكا 2 facteur de x moins 2 donc sur 2 fois grand X. هذه عندي forme usuelle تنفير 1 وهذه 3 demi donc égale 3 demi. donc توا شفنا كان نلقاو سينوس راني باش نقسم على الاكس، كان تلقى طونجونت كيف تقسم سور اكس. لو كان تلقى كوس اكس راك باش تقسم سور اكس والا سور اكس وكاري انت ولي اكزامبل. سور اكس وكاري انت ولي اكزامبل. وفي حاله تلقى اكزامبل كيما هكايا لازمك تحط اون بوز وتبدل الفورم نتاعك اللي ترجعها للي فورم اوزيال المعروفين اللي هو لورسك اكس تنفير زيرو. ان شاء الله كي يكون مفهوم معنا الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا ليميت لورسك اكس تنفير بلوس لانفيني. تنساوش لابوني والجيم الفيديو كان فهمتو. باي باي.